السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مباركة. باش ما تمنيتو ان شاء الله اللي بغى شي حاجة يا ربي تحققها ليه في هاد العواشر. اول حاجة نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات الله يجازيكم بالخير كيف ما العادة، الله يرحم لكم الوالدين. ما تنساوش abonner، like، شي commentaire زوين بحالكم، الله يجعل لكم يا ربي في ميزان حسناتكم والله يسر لكم اموركم. نتمنىكم يا ربي تكملوا الفيديو حتى الاخر باش ديما نبقى نجيب لكم ان شاء الله اشياء في المناسب، هوتات في المناسب، والله يسر يا ربي للجميع. وعواشركم مباركة. خواتاتي السلام عليكم. صاحبة القناة اختي، بغيت نحط عندك هاد الدارة بالمطروز كاليفورنيا، مخدومين بلسان بلون كاشيري والمجدول، مخدة كلها دايرة بالمجدول كيف ما عودتكم، وال galon الظهر simple، اللون ديال التلميطه، تلميطه 12 متر متصوله. اللي بغات تعطيني العبار ديالها نخيطو لها مرحبا، واللي بغات نصيفطو لها متصول نصيفطو لها متصول. كاين اختي 3 المخدات في هاد الزواقه الوسط، و7 في هاد الزواقه من الجناب، كيجيو على هاد الشكل. ما عامرينش مزيان حيت ما عنديش هادو ديال 90، العمارة ديال 90 كيجيو فنين الا كانوا معمرين مزيان، خدمة متقونه. فيهم 10 المخدات كما قلت لك، 3 في هاد الشكل و10 على هاد الشكل. شي حاجة زوينة. تلميطه simple، بالموزونه مطروز بالموزونه. اللي بغى يتواصل معايا على الهاتف اللي في الشاشة، الثمن 1500 درهم، وشكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير باذن الله. هانتوما البنات كاين هاد الطليمطات هادو، هذا بن شريف الاول، هما كيف ما كتشوفوا فيهم غير 2 طليمطات ديال séjour. هانتوما باقيين صحاحين، هانتوما شوفوا كيف داير الثوب، كيف داير الثوب ديالهم مخير الصراحة. هانتوما ما باهتين ما حتى شي حاجة. هانتوما شوفوا المخيطه كيف دايرة، ها هي السفيفه ديالها بلديه، ها هي. هانتوما البنات هذا فيه خياطة هنا، ولكن ما بايناش، هانتي جات في الورده، هانتوما ما غاديش تشوفوها وما تقشعوهاش، غنوريها لكم. هانتو شو ما بايناش حيت متقونه في الخياطة، متقونه وما جاش مجموع، جا مطلوق وجات في الورده كاع ما باينة كاع. هانتوما ملي كنبعد ملي كتلمط ما كتبانش نهائيا. البنات بغيت نقول لكم بلي هاد الثوب هذا راه ما فيهش لاستيك، حيت بعض الاخوات كنقول في الفيديو راه ما كاينش لاستيك، وملي كيوصلها كتقول لي حكا مشرقين حكا هادي، ولا لاستيك ما كاينش. هانتوما بحال دابا هذا ها هو راه ما فيهش لاستيك. هانتوما ملي كيوصل لشي وحده وكنقولها في الفيديو، هانتوما شو كتقول كلهم مقطعين، هو هذا راه غير جنبيات خاصهم يدير لهم غير لاستيك. ها نشرح هاد القضية باش حتى اللي غياخذهم ومثلا خارج كازا يعرف شنو كاين. المهم العبار ديالهم واحد فيه 170 وواحد فيه 62، وكاين 4 المخاد كبار ديال هذا من هادو هما كما كتشوفوا. نوريكم الظهر ديالو كيف داير، صحاحين الصراحة. هما شو الظهر ديالو كي داير غليظ تبارك الله. المهم الثمن ديالهم 100 درهم، هما اللي بغاهم مرحبا، 100 درهم ان شاء الله. اللي بغاهم مرحبا والف مرحبا. نمره التليفون 06 31 98 98 67. نمرة الواتساب 0664 01 21 51. كازا بورنازيل، ارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع ان شاء الله. السلام عليكم. هانتي اختي كاين عندي هاد ال pochette هذا، ها هو la marque ديالو شيكو. هانتي كيف ما كتشوفي شي حاجة غزاله الصراحة، باقي صحيح. هانتي باش تشوفي غنقرب، هانتي غنقي. هانتي اختي ها هو نوريه كامل. هانتي ها هو فيه هاد الشبكة هادي لتحت. هانتي اختي وباش زوين يعني على وقفتك، يعني كتكوني غادا به وانتي مرتاحة. هانتي ما فيش حس العيب والو، هادشي اللي فيه باش تشوفي الا بغيتي دير السواد ولا البسطام ولا. هانتي اختي كيتجمع من هنايا. المهم اللي جا راه غادي نوريه. وفيه حتى هادي ها هي كتجبديها الا كانت الشمس ولا بغيتي ال bébé ديالك تغطيها هي شتيها. المهم راه باقي نقي بزاف كيف ما كتشوفي، la marque ديالو راه معروفة وباقي صحيح ونهائيا حس العيب راه ما فيهش نهائيا. هانتي اختي ها هو. la marque ديالو شيكو. المهم اللي بغاة ان شاء الله الثمن ديالو طالبه فيه 300 درهم. ها هو اللي بغاة مرحبا، اللي بغا تيجي ان شاء الله ويشوفو وديك الساعة باش يدي ان شاء الله. نمره التليفون 06 31 98 98 67. نمره الواتساب 06 64 01 21 51. كازا بورنازيل، ارسال جميع المدن. ها هو اللي بغا شي حد مرحبا والف مرحبا. باقي صحيح بزاف بزاف، باقي نقي. السلام عليكم صاحبة القناة، نتمنى تكوني بافضل الاحوال ان شاء الله. الله يجازيك بخير لما تحطي لي عندك هاد المراية. بقات عندي غير هادي وحده تبعت، وبقات عندي غير هادي، الا كان ممكن حتى لي عندك هاد ال design ديالها. راه حجم كبير وباقا نقية. اللي كان مهتم بالامر يتواصل على رقم 06 5 06 14 99 53 28. هاد ال design ديالو اللي بغاو كان مهتم بالامر يتواصل معايا. ثمن 600 درهم قابله للتفاوض. السلام عليكم. عندي هاد l'appareil كتقري الخبز، باقا جديدة معمره ما مستعملها هي. ال réglage ديالها la marque ديالها باقا جديدة معمره ما مستعملة. l'appareil كتكري الخبز، l'emballage ديالها بالنسبة للتليفون ديالي هو هذا، كازا عين السبع 07 72 93 92 91 07 72 93 92 91 كازا عين السبع. بالنسبة للثمن 230 درهم، واللي بغاتها مرحبا بها نتصور معاها. الله يسر الجميع.